كي راكم دايرين؟ j'espère كاع راكم غاية. اليوم جيتكم بهاد la vidéo، يعني رحت نشري اللحم حلال وبغيت ندي يعني la quantité اللي comme d'habitude هكا، يعني غير بغيت نوري لكم كيفاش ندير شا نشري، يعني باش ما نبقاش غير رايحة موليه et tout، surtout en ce moment مانيش نخرج بزاف، راكم عارفين مع le petit. voilà، يعني هنايا شريت les escalopes تاع ال poulet. voilà les escalopes تاع ال poulet ها هما لا، يعني هنا 5 كيلو. بغيت نقول لكم même le prix، هنا 5 كيلو خلصتهم ب 24,90 euros، ça veut dire presque 25 euros les 5 kilos. Voilà، ça me revient 5 euros الكيلو. Voilà، وهنايا شريت، يا ربي نشوفوا لهنا، هذه je pense الكفتة، parce que الكفتة بغيت نديرها des sacs. امينه تجي تعاونيني حلي هذه الكفتة. الكفتة شريت 3 كيلو، 3 كيلو ب 18 اورو كيما راكم تشوفوا. يعني كي نشرو بال des grosses quantités زعما كيما ça revient moins cher على الكيلو. وهنايا هنا شريت شوية كبده تاع الدجاج باش ندير التعمير تاع ال poulet. هنا شريت ال veau، هذا ال veau. Voilà، وهذا ال poulet، هذا ال poulet يعني خمسة تاع الدجاجات ب 20 اورو، وال veau 3 كيلو ب 21. يعني دروك غادي بغيت نحله ونديره في les sacs et tout. Voilà، كيما راكم تشوفوا، يعني جبت هاد les sacs، ما بغيتش يعني نرفد بيديا. Attends نجيب une fourchette. Voilà، كيما راكم تشوفوا الشيرات، يعني هذا كيما هكا ندير la quantité اللي نسحقوها، ندير جوج chaque sac، يعني ندير جوج chaque sac. Voilà، des fois يعني ندير deux sacs في نهار، ça dépend الا جاو ضياف ولا هادو، يعني غير pour nous. Voilà، surtout انا نبغي اللحم في الدار parce que راكو عارفين des fois يجي يطيح ضيف على غفلة، ثاني باش واحد ما يبقاش غير يروح ويولي les magasins aussi. وكي نشرو هكا de plus يعني ça revient moins cher، كيما les escalopes هادو ça revient à 5 euros au lieu de 8 euros الكيلو quoi. ايوا هذه هي كيما راكم تشوفوا، يعني بغيت نقاسم معكم هاد الاخر. Voilà، surtout à midi بلال ياكل في الدار، ندير له les tacos et tout. Voilà، ولا ندير لك les tacos فيهم et tout. انا je suis pas trop escalope، je sais pas pourquoi. ما شاء الله. شوية طاح من قلبي من الوحم. Voilà، كما راكم تشوفوا هادو صغار شوية، ندير ثلاثة منهم parce que c'est des petits هادو اللي راهم التحت على حسب ما راني نشوف. هادو c'est des petits، ندير ثلاثة. Voilà، كيما راكم تشوفوا mes abonnés، يعني قاسمت معاكم هاد الاخر هكا. يعني انا chaque mois نبغي ندير comme ça و je suis tranquille après. يعني راكو عارفين déjà à chaque fois، arrête de bouger بلاد، à chaque fois واحد تبحر له شي يدير العشا et tout، بصح ملي يكون عندك اللحم moins يعني ما تبحرش بزاف، يعني تبحر غير شوية. لا لا الصح راه عندك. Voilà، كيما راكم تشوفوا هذا le petit راه يديرها. Et voilà، انا كبرنا. Voilà، وهاد الكبده تاع ال poulet حنا ما ناكلوهاش، هادي بغيت غير باش ندير بها التعمير تاع بغيت نعمر واحد الدجاجة نديرها farcie، شريت غير هاد الحبات. Voilà، وهادي الكفتة، هذا الشحم تاع الاخر باش نديره مع الكفتة، parce que اللي عطاها لي بلا شحم. هاهي لا الكفتة، هاهي لا دقيقة بلال، دقيقة كفتة كيما راكم تشوفوا. Voilà، هاهي الكفتة تاعي parce que امينه بغات oui c'est 3 kilos bah comme d'habitude quoi. امينه بغات لازاني، بغات نديرلها lasagne et tout، ça veut dire lasagne il faut une quantité كبيرة pour lasagne هادي. ندير لها بيها lasagne هادي. Voilà امينه، demain ندير لك lasagne، OK؟ هذيك كاع ما على بالهاش، هادي تقول لك بغيت، تبغيها انت lasagne انت؟ تبغيها، voilà. Moi, je préfère les boulettes de kefta ولا. Boulettes de kefta ولا. Ouais, surtout dans la soupe, dans la chorba. Dans la soupe. Ouais. Non. Bah, tu l'avais نديروها pas. طاجين. Ouais, voilà. Ça arrête de bouger. Voilà، كيما راكم تشوفوا هكذا. Voilà. هكا باش غير نجبد ون décongeler، يعني ما نبقاش نخمم تخمام لا بد منها. كيما اليوم باش نديرو بلال، تعرف راه عندي واحد l'idée. راه عندي ال veau، ها ولا شريت ال veau، donc ها ولا ال veau، راه عندي ال veau، نديرها لكم des petits morceaux، والاخر نديره طاجين. Voilà du veau avec de la salade. ياك صح، دوك يليق نوخر الحبات شابين. C'est bon, c'est bon، راهم يليق نوخر au moins des morceaux يكونوا شابين. هذا مع مش يليق ما يكونش فيه ال gras. هذا ناكلو امالا ناكلو كاع كيف كيف. هذا ثاني هكا parce que يجي شباب ال veau هذا، نقطعه نعطره يجي شباب comme d'habitude نديروه، voilà. نوخر لك aussi pour demain aussi. Ouais, voilà, comme ça. لك pour ال midi. Ça y est، هذا راه كاع هذا راه معمر بالشحم، ماشي بالشحم، ah bah c'est obligé، c'est normal. Attends là، نجيب une assiette. Voilà، كيما راكم تشوفوا الدجاج هذا هو. Voilà، يعني دروك بغيت نقلع عليه هادو، ما نبغيهمش، نقلعهم له بالمقص، نقلع هادو ونحرقه شويه، نقلع له الشعر. Voilà، انا هذه الجل تاعي فيها الشيلات، هذه يعيطوا لها السقوقوح، حنا نقول لها السقوقوح هذا هو، نتوما مش عارفه كي تعيطوا لها الشيلات. Voilà، parce que هذيك اللي تجي هنا راه قلعها لي هو قبيله، قلت له قلعها لي هو عنده خدمي fort، نقلع هذوك العروقه، هذوك الجلوده، هذوك التيويات اللي يجوا لهنا كيما راكم تشوفوا ما كاينينش، قلعهم قلعهم، parce que قلت له قلعهم لي. دوك بقات غير نقلعو هذا، voilà، ايوا ونحرقهم باش نقلع لهم هاد الاخر هذا ونقلعهم، ما نبغيهمش انا. C'est les ailes. Voilà، هادو parce que بغيت نعمر، بغيت la prochaine fois ان شاء الله نقاسم معكم وحده نديروها farcie ان شاء الله. السقوقوح هذا هو السقوقوح بلال. C'est quoi? هذا. C'est quoi ça? هذا هاد le petit morceau qui est derrière. Voilà، هنايا قلت له قلعهم لي، قلعهم لي، راهي خاويه هنايا، parce que des fois هادوك التيويات، هادوك القرجومه et tout، قلعها. Voilà، دروك يعني غير نحرقهم كيما راكم تشوفوا. C'est des poils, oui. هادو دوك نفوتهم في الاخرين نحرقهم، من بعد نحكها بشويه تاع الليم هيا وندخلها في ال congélateur هكا باش كي ندير بها، باش كي نجبدها يعني نلقاها واجده، غير نغسلها و ça y est، هذا ما كان. Voilà، وهاد الشعر ما راش فيه بزاف الشعر، mais هذا كاع بالنار يروح. نروح نبدو نديرو، نبدو نحرقو وحده. Voilà، كيما راكم تشوفوا الشيلات، نقلع لها الكريم هاد اللاستيك ومن بعد نردح، يعني نحرقها comme ça باش داك الشعر ما يغبنيش كيما راكم تشوفوا، ومن بعد يعني نزيد نقلعه كاع بالاخر. Voilà، انا غير بغيت نقاسم معاكم، يعني حنا في فرنسا نديرو comme ça، راكم عارفين، parce que surtout من نهار اللي يجي فيه اللحم، يعني يجي frais et tout. Voilà. درت dégâts. قولي انا غادي نحرق الدار، دوك يقلع لي حامد منين. Voilà mes abonnés، يعني j'espère هاد la vidéo تكون عجبتكم. Voilà، وما نكونش تقلت عليكم، يعني غير بغيت نقاسم معاكم هاد الاخر. شوف كي راهي نحرقوا les poils، شفت كي راهم ينحرقوا. Ça s'enlève. Oh, ça s'enlève, ouais. Même ça donne un très bon goût aussi. Tu vois. Ouais, ça, on dirait ça des sent. Pop-corn. ياك. Ça هادو sent من bon. بعد كاع نقلعهم بالخدمة. Ça fait des bulles avec cette هذيك claque. Ça s'enlève وحدهم. Ça sent bon. شراه فيها تانيك، نزيد نحرقها منه شويه. وكاين الجناح، كاين اللي يقول الجنيح، هذا الجناح كاين يقول الجنيح. هاد الجنيحات، هادو الجنيحات نحرقوهم comme ça. Ces ailes, ils sont bizarres. ياك، علاش؟ Je sais pas, ils sont, on dirait, ils sont coupés. ياك، هادو هما الجنيحات. Ça sent le وحنا العشاء ان mouton. شاء الله غادي نديرو هذا، غادي نقطعه des petits morceaux Ah, maman, ça sent le ونقلي mouton. لهم، ou sinon نديرهم brochettes comme des brochettes. راني جبت معايا الفلفله et tout. Maman, on dirait pas l'odeur du mouton. اه. Ça sent l'odeur du mouton. Non, ça sent l'odeur تاع la graisse اللي راهي تنحرق هنايا، c'est ça. Comme ça sent l'odeur l'odeur. تاعها. Je صح. me دير rappelle. دير مليح الكاميرا، تكت من الناس ما فهموش راهم يتفرجوا. Voilà، كيما راكم تشوفوا، يعني ودروك نغسلهم، نطليها بشويه تاع الليم. نقص هنايا باش نجيب الاخرى. Voilà، كيما راكم تشوفوا الشيرات، هنايا كي شوطتهم et tout، يعني غسلتهم وغادي ندير لهم الليم comme ça، ندفق عليهم شويه تاع الليم. والله ما بغا يتحلي الليم. ندفق عليهم شويه تاع الليم غير باش هكا on sait jamais ريحه ولا حاجه هكا. ايا ومن بعد نديرهم في ال congélateur. Voilà، كيما راكم تشوفوا mes abonnés، يعني هادو هما، يعني درت كاع الاخر تاعي، درتهم في les sacs ودونك غادي ندخلهم في congélateur. هادو مازال ما درتهمش، دوك نكملهم aussi دروك، راكو عارفين parce que راني en vidéo ما يليق لي نخف. وهذا يعني غادي نقطعه des petits morceaux صغار ونعطره et tout ونقليه لهم، ندير لهم des brochettes. هذه هي، يعني بغيت نقسم معكم هاد la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. و les nouveaux abonnés نقول لهم مرحبا بكم، ما تنسوش تاكتيفوا la cloche و la prochaine vidéo ان شاء الله.